بفيديو اليوم عنا قصتين. القصة الأولى عن شخص هندي محظوظ، والقصة الثانية عن شخص إيطالي لقبه روبن هود. السلام عليكم، معكم كريم وأهلا وسهلا فيكم بفيديو جديد. القصة الأولى من الهند، تحديدا من بلدة كليمانور بولاية كيرلا جنوب الهند، وهي المكان اللي جرت فيه أحداث القصة. القصة عن شخص هندي اسمه راتناكرام بيلاي، من مواليد عام 1953. نشأ بيلاي بعائلة فقيرة بتشتغل بالزراعة، ومن لما كان صغير كان حلمه إنه يصير شخص ثري بيوم من الأيام. هالحلم استمر مع بيلاي لسنين طويلة من حياته بدون ما يقدر يحوله لحقيقة، لحد ما إجا اليوم اللي كان يستناه من زمان وتغيرت كل حياته. شو اللي صار؟ بشهر يناير من عام 2019 اشترى بيلاي ورقة يا نصيب على أمل إنه يربح. ما كانت المرة الأولى اللي بيجرب فيها، كان بين كل فترة والتانية يشتري، بس ولا مرة حالفه الحظ وربح جائزة كبيرة. بس هالمرة ابتسم له الحظ أخيرا، وورقة اليا نصيب اللي اشتراها ربحت الجائزة الكبرى وقيمتها 60 مليون روبية، ما يعادل 815 ألف دولار أمريكي. فرحة بيلاي بالجائزة كانت ما بتنوصف. أخيرا اتحقق حلمه بعد كل هالسنين، وصار الوقت ليفكر شو بده يعمل بالفلوس. نسبة كبيرة من الأشخاص اللي بيربحوا الجائزة الكبرى باليانصيب عادة ما بيحسنوا التصرف بالفلوس، وبعد فترة ممكن يصرفوا كل شيء ويرجعوا لحياة الفقر مرة تانية. بس بيلاي ما كان من هدول الأشخاص. أول شي عمله بعد ما ربح الجائزة الكبرى باليانصيب إنه اشترى أرض لحتى يستثمرها بالزراعة، وما كان عرفان إنه الحظ رح يبتسم له كمان مرة، ورح تكون هالأرض بمثابة ورقة اليانصيب الثانية اللي رح تربح جائزة أكبر من الجائزة اللي ربحها أول مرة. شو اللي صار؟ بيوم من أيام ديسمبر عام 2019، نفس السنة اللي ربح فيها جائزة اليانصيب، كان بيلاي عم يشتغل بالأرض اللي اشتراها، وفجأة اصطدمت المجرفة اللي كان عم يحرث فيها الأرض بجسم صلب. ولما حفر ليشوف شو هالجسم، اكتشف إنه جرة فخارية قديمة. ولما فتح هالجرة ليشوف شو في بداخلها، لقى آلاف القطع النقدية الأثرية. عدد هالقطع 2595 قطعة، ووزنها حوالي 20.4 كيلوغرام. يعني هالجرة عبارة عن كنز بكل معنى الكلمة. هالقطع النقدية اللي اكتشفها بيلاي بتعود لمملكة قديمة بالمنطقة اسمها مملكة ترافانكور، والغريب إنه ما حدا اكتشف هالجرة الفخارية خلال سنين طويلة، رغم إنها مدفونة على عمق قريب من الأرض. أول شي عمله بيلاي إنه خبر السلطات الهندية عن الكنز اللي اكتشفه وسلمهن إياه. ولحسن حظه، القوانين بالهند بتعطي للشخص اللي بيلاقي الكنز نسبة كبيرة منه. القصة الثانية من إيطاليا، وبطلها شخص إيطالي اسمه جيلبرتو باسكيرا، من مواليد عام 1968. نشأ جيلبرتو ببلدة صغيرة اسمها فورني دي سوبرا بمقاطعة أودينا شمال شرق إيطاليا. خلال فترة التسعينات توظف جيلبرتو بأحد البنوك ببلدة فورني دي سوبرا، وبعد عدة سنين صار مدير للبنك اللي بيشتغل فيه. بيوم من الأيام عام 2009 دخل على مكتب جيلبرتو شخص بده يتقدم بطلب للحصول على قرض، ولسوء حظ هالشخص انه ما كان مؤهل للحصول على اي قروض، والسبب انه رصيده البنكي منخفض. بلدة فورني دي سوبرا بلدة صغيرة كتير، مجموع عدد سكانها حوالي 1000 نسمة بس، وكل الناس فيها بيعرفوا بعض. لهيك جيلبرتو بيعرف الشخص اللي تقدم للحصول على قرض. هالشخص كان رجل متقاعد ووضعه المادي سيء، واللي خلى وضعه يصير هيك الأزمة المالية العالمية اللي صارت عام 2008، واللي تسببت بإفلاس عدد كبير من الناس. تعاطف جيلبرتو مع هالشخص، خصوصا انه بيعرفه معرفة شخصية، وبيعرف انه انسان كويس وسمعته كتير منيحة بالبلدة. بس المشكلة انه ما كان طالع بإيده يعمل شي لحتى يساعده. قوانين البنوك واضحة، ومدير البنك ما بيقدر يعطي استثناءات لحدا. تعاطف جيلبرتو مع هالشخص كان كتير كبير، لدرجة انه ما كان عنده مشكلة يساعده حتى لو بطريقة غير قانونية. فجأة وبعد تفكير طويل خطرت ببال جيلبرتو فكرة جريئة ومجنونة،
بتمكن هالشخص من الحصول على القرض اللي عم يطلبه. شو هي هالفكرة؟ قرر انه ياخد مبلغ صغير من حساب عميل ثري من عملاء البنك، ويودع هالمبلغ بحساب الشخص اللي بده يقترض، بحيث انه يصير مؤهل لأخذ القرض. شو اللي خلاه يعرض حياته المهنية للخطر بهالطريقة؟ ما كان متخيل انه ممكن ينكشف، والسبب هو ثقته بانه الشخص المقترض رح يرجع المبلغ، وما حدا رح يكتشف اللي صار، وبهالطريقة بيكون ساعده بدون ما يتسبب بضرر لحدا. وفعلا ثقة جيلبرتو بهالشخص كانت بمحلها، ورجع له كامل المبلغ، والمبلغ رجع لحساب العميل الثري بدون ما حدا يكتشف شيء. الشيء اللي عمله جيلبرتو خلاه يشعر بإحساس رهيب إنه قدر يساعد شخص كان بأمس الحاجة للمساعدة، ولأنه القصة مرقت بدون ما حدا يكتشف اتشجع وكرر هالشيء مرة ومرتين وثلاثة. ومع مرور الوقت الموضوع صار عادي جدا بالنسبة له. كل ما إجا شخص على البنك بده يقدم على قرض ومانو مؤهل لأخذ قروض، كان يحول لحسابه مبلغ صغير من حساب عميل ثري لحتى يصير مؤهل. كل الأشخاص اللي كان يقرضهم من بلدته نفسها وبيعرفهم معرفة شخصية، لهيك كان يوثق فيهم. بس لسوء حظ جيلبرتو الأمور ما مشيت مثل ما كان مخطط. شو اللي صار؟ عدد من الأشخاص اللي ساعدهم جيلبرتو ما طلعوا قد الثقة اللي منحهم إياها، وما رجعوا المبلغ. هالشي خلاه يتورط وينكشف، وتم استدعائه للتحقيق بتهمة الاختلاس. من خلال التحقيقات مع جيلبرتو تبين إنه مجموع المبالغ اللي أخذها من حسابات العملاء الأثرياء بالبنك وحولها لحسابات الأشخاص اللي بحاجة لقروض تجاوزت ال1,000,000 يورو على مدار 9 سنين. قصة جيلبرتو الغريبة انتشرت بوسائل الإعلام بشكل كبير، وأطلق عليه لقب روبن هود العصر. بأكتوبر من عام 2018 حكم على جيلبرتو باسكيرا بالسجن لمدة 2 عام مع وقف التنفيذ، يعني نجا من الدخول للسجن رغم كل شي عمله. سبب الحكم المخفف انه ما اخذ اي شي من الفلوس لنفسه، وكل اللي عمله كان بس بغرض مساعدة الناس. بس طبعا نجاته من السجن مو معناها انه ما دفع ثمن الشي اللي عمله. خسر وظيفته بالبنك، وتمت مصادرة منزله وانباع بالمزاد العلني لحتى يسددوا المبالغ اللي ما تمت إعادتها من قبل الأشخاص اللي ساعدهم. بيقول جيلبرتو باسكيرا بمقابلة مع إحدى الصحف: لطالما اعتقدت أنه بالإضافة إلى حماية المدخرين كانت مهمتنا مساعدة المحتاجين. أردت فقط مساعدة الأشخاص الذين لا يستطيعون الحصول على قروض، لكن الثمن الذي دفعته مرتفع للغاية، ولا أعتقد أنني سأفكر بفعل ذلك مرة أخرى. برأيكم اللي عمله جيلبرتو صح ولا خطأ؟ اكتبوا لنا بالتعليقات، ولايك للفيديو لحتى يظهر بالمقترحات لأكبر عدد ممكن من المشاهدين، وشاركوا الفيديو مع أصحابكم. هاد كان كل شي لليوم، شكرا على المتابعة. سلام.